من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحبتي في الله، أحييكم بتحية السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالذين أحبهم وأودهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه زين كل ملاء. أيها الإخوة، إنني أشكر الله عز وجل أولا وآخرا وظاهرا وباطنا على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأعظمها أن جعلنا مسلمين من أتباع سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. ثم إنني أشكر جمعية أهل الحديث المركزية بالهند التي جمعتنا مع إخواننا في هذا المؤتمر المبارك، وأسأل الله عز وجل أن يجزي القائمين عليها خير الجزاء. يا أهل الحديث، يا أهل الحديث، إن الانتساب إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف عظيم ونعمة كبرى، يجب علينا أن نشكر الله عز وجل عليها وأن نتمسك بها. يا أهل الحديث، اعلموا أن أهل الحديث، أهل السنة السلفيين، يتميزون عن غيرهم بتحقيق التوحيد، فتحقيق التوحيد أعظم حق عرف وأشرف فرض وصف، كما أنهم يتميزون بتجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ويتميزون بخدمة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إسنادا ومتنا، ويتميزون بالعلم. فعليكم أيها الأفاضل أن تتمسكوا بهذا وأن تزدادوا من هذا الخير الذي جعله الله عز وجل في أهل الحديث. وإني لأوصيكم ونفسي بما أمرنا الله عز وجل به في قوله: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وإن ابن مسعود رضي الله عنه قال قولة عظيمة بليغة يجب علينا معاشر أهل السنة أن نجعلها شعارا لنا. قال رضي الله عنه: عليكم بهذه الطاعة والجماعة فإنها حبل الله الذي أمر به، وإنما تكرهون في الجماعة خير مما تحبون في الفرقة. وإن وسائل تثبيت الجماعة وتحقيق الاجتماع واستمرار الاجتماع بينها لنا ربنا بيانا شافيا في قوله سبحانه: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إن أول الأسس
التي تجتمع عليها جماعة أهل السنة والجماعة ويتحقق بها الاجتماع ويدرأ بها الافتراق، أن نطيع الله وأن نطيع رسول الله صلى الله عليه وسلم مخلصين لربنا سبحانه وتعالى، أن نقتل الهوى ونخرج إلى داعية الهدى، أن نخرج من طاعة أهوائنا إلى طاعة مولانا سبحانه وتعالى. لا تفرقنا الدنيا، لا تفرقنا النقود، لا تفرقنا اختلافات دنيوية. نطيع الله ونطيع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقدم كتاب الله، نقدم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا يتقدم منا أحد على كتاب الله ولا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما الأمر الثاني فهو أن لا نتنازع، أن نتطاوع أيها الإخوة. النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث أبا موسى الأشعري رضي الله عنه ومعاذ رضي الله عنه إلى اليمن أوصاهما بوصية عظيمة، وقال صلى الله عليه وسلم: وتطاوعا ولا تختلفا. يا أهل الحديث تطاوعوا ولا تختلفوا، إياكم والتنازع، فإن التنازع مهما كانت قوتكم سيذهبها ويذهب ريحكم. فالله الله يا أهل الحديث، في الحديث قد جمعكم الله على هذا، فلا تنازعوا وتطاوعوا ولا تختلفوا. وأما الأمر الثالث فاصبروا، فإنه لا قوة إلا بالصبر ولا اجتماع إلا بالصبر، وإذا صبرتم فاعلموا أن الله معكم، إن الله مع الصابرين. يا أهل الحديث إياكم والغلظة فيما بينكم، لينوا لبعضكم وارحموا بعضكم، فإنكم لن تجتمعوا إلا بالرحمة. إذا كان ربكم يقول لنبيكم صلى الله عليه وسلم: فبما رحمة من الله لنت له، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فما بالكم يا عباد الله بمن كان دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالله الله أحبتي في هذا الأمر العظيم. أيها الفضلاء، إن الأمن نعمة فطرية يطلبها الناس مهما اختلفت أديانهم، وإن ديننا قد أعلى من شأن الأمن وبين أنه نعمة عظمى. الله عز وجل امتن بالأمن، والعظيم لا يمتن إلا بعظيم، الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إبراهيم عليه السلام لما أراد أن يدعو إلى مكة ماذا قال؟ دعا بدعوتين: اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. لأن الإنسان إذا أمن وشبع استقامت أحواله، ولا خير في عيش إلا بأمن. ولذا ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم؟ من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا، وفي رواية فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. من أصبح منكم يا معاشر المسلمين آمنا في سربه، آمنا في بيته، آمنا في مجتمعه، معافا في جسده، عنده قوت يومه، فهو الغني حقا. ولذا أيها الإخوة اهتم السلف الكرام والأئمة الأعلام بتحقيق الأمن، ووالله لم تعرف الأرض ولن تعرف الأرض أحدا يحقق الأمن
أعظم من الصحابة الكرام والسلف الكرام والأئمة الأعلام. كيف لا أيها الإخوة؟ وأصول أهل السنة كلها أمن وسلام. أهل السنة يدعون إلى تحقيق التوحيد، ولن يتحقق الأمن إلا لأهل التوحيد وبالتوحيد. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا وحدوا ولم يخلطوا توحيدهم بشرك أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أهل السنة يأمرون بالعمل الصالح المبني على الإخلاص والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ولن تطيب الحياة إلا بالصالحات. من عمل صالحا من ذكر أو مؤمن من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. من شرطية عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، ماذا؟ فلنحيينه حياة طيبة. ومن طيب الله حياته من ذا الذي يعكرها؟ أهل السنة يأمرون بالعدل وينهون عن الظلم. اسمعوا هذه المقولة العظيمة البديعة لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، يقول: العدل واجب على كل أحد لكل أحد. العدل أيها الإخوة فريضة مطلقة، واجب على كل أحد لكل أحد. المسلم يعدل مع الكفار، لأن الله عز وجل يقول: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. يا معاشر المؤمنين لا يحملنكم بغضكم للكفار على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. وإذا كنا نقرر أنه يجب العدل مع الكفار، فما بالك يا عبد الله مع المسلمين؟ نعدل حتى مع أهل البدع، لا نظلمهم ولا نكذب عليهم، ومن عدلنا معهم أن ندعوهم إلى السنة ونحذرهم من البدع ونقبح البدع، لأن هذا هو مقتضى العدل. العدل واجب على كل أحد لكل أحد، والظلم حرام من كل أحد لكل أحد. أهل السنة يحرمون الإفساد لأنهم يعلمون ويعلمون أن الله لا يحب الفساد، والله لا يحب الفساد، وأن الله لا يحب المفسدين، والله لا يحب المفسدين، فيأمرون بالإصلاح. ولذا أيها الإخوة إن أصول أهل السنة كلها تدعو إلى الأمن وتحقق الأمن. وإن الظلمة ليلصقون الإرهاب بأهل السنة، وأهل السنة هم أعداء الإرهاب، هم الذين يحاربون الإرهاب دينا، فيمنعون الإرهاب والإفساد على كل أحد. بلادي المملكة العربية السعودية بلاد على التوحيد وتعلي السنة وتمنع البدعة، الدولة الوحيدة على وجه الأرض التي تحارب الإرهاب عقيدة، ولذلك تمنع الإرهاب في كل مكان. كل دولة تمنع الإرهاب عنها، أما بلادي فتمنع الإرهاب عن كل إنسان، لأن دينها
وعقيدتها توجب عليها ذلك. علماؤنا قد أفتوا بفتاوى تزلزل الجبال بتحريم الإرهاب. ما دورنا في محاربة الإرهاب وتحقيق الأمن؟ أما العلماء فدورهم البيان وعدم السكوت وعدم المجاملة لأهل الأهواء وأهل الإفساد وأهل الإرهاب، بل يبينون الأصول الشرعية التي تدك الإرهاب دكا وتزلزل الإرهابيين زلزلة، يعلنوها ويبينوها ويقرروها ويدرسوها. وأما الأئمة والخطباء فواجب عليهم أن يتعلموا وأن يعلموا وأن يحسنوا البيان ويعلموا الناس أصول أهل السنة، فإن أصول أهل السنة تمنع الإرهاب من أصله. أيها الإخوة، الشيخ أصغر طلب مني أن أختصر، وإلا ففي نفسي أشياء كثيرة، ولكني أقولها لكم. يا معاشر المؤمنين، قولوها بصوت واحد وبصوت واثق: الإسلام بريء من الإرهاب. الإسلام يحرم الإرهاب. والله يا إخوة، بتجربة طويلة مع أصحاب الأفكار المنحرفة أقول لكم إن الإرهاب إنما يخرج بسببين في الغالب. أما أولهما فالإجرام السابق، فالإرهاب يولد من رحم الإجرام. هؤلاء الإرهابيون وجدنا أنهم كانوا يتعاطون المخدرات، كانوا يعاقرون النساء، ثم تحولوا إلى هذا الباب. والسبب الثاني الغلو في الدين الذي حرمه الإسلام، وقال صلى الله عليه وسلم: إياكم والغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. أحبتي في الله، افخروا بإسلامكم واعتزوا بأنكم من أهل الحديث، من أهل السنة، فإن ذلك خير كله. وقفوا في وجه الإرهاب والإرهابيين، ولا تسمحوا لأحد بأن يسيء إلى دينكم. أسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعز الإسلام والمسلمين. أسأل الله عز وجل أن يزيد أهل السنة اجتماعا وثباتا وخيرا وبركة، وأن يكفيهم شر الفرقة. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.